انا هبقى ملك الغابة، مفيش حد غيري هيملك الغابة دي حتى لو ملك الغابة. ايه ده، انت ايه اللي رجعك عندنا هنا في الغابة تاني؟ مش انا كم مرة حذرتك لو رجعت والله لا خلص عليك. للأسف يا ملك الغابة، انا اللي هطلعك من الغابة من النهاردة، لان انا اللي هبقى ملك الغابة مش انت. يعني انت هتبقى ملك الغابة؟ شايف نفسك ان انت هتبقى ملك الغابة؟ طيب انا هعرفك بقى، خد على دماغك. اوه، يعني انت بتضربني يا ملك الغابة؟ انت مفكر نفسك ايه؟ انت ولا حاجة، صدقني والله هتندم بقى كده. يعني انت بتهددني بكلامك ده؟ طيب خد بقى. اوه، انا هقع يا ملك الغابة، انا كده هقع، طلعني. اوبا، صدقني والله لو ما سكتتش ومطلعتش من الغابة دي هرميك من فوق التلة دي واخليك تقع وتموت وتموت خالص. لا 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 لا، خلاص خلاص، انا خلاص هطلع من الغابة يا ملك الغابة، سامحني بس ما توقعنيش الله يخليك. يلا انا ماشي اهو، ناس تخاف ما تختشيش. طيب خد بقى. قال ايه؟ ناس تخاف وما تختشيش، اديني انا اللي وقعتك من التلة اهي، واخليك بقى تموت وانا هبقى ملك الغابة. ايه ده، مين اللي وقع ده؟ مين ملك الغابة؟ يا نهار، ده الغوريلا هو اللي وقعه. يا ملك الغابة، يا ملك الغابة، اصحى اصحى يا ملك الغابة. يا نهار ابيض، ده هو مش سامعني خالص ولا راضي يصحى. انا لازم اروح اقول لام سيمبا تيجي تساعده. يا ام سيمبا، يا ام سيمبا، الحقي بسرعة، ابو سيمبا واقع في مشكلة، الغوريلا وقعه من على التل وهو حالته خطرة، بسرعة تعالي انقذيه. ايه الكلام ده يا ثعلب يا مكار؟ ابو سيمبا وقع من على التلة؟ يا نهار ابيض، وهو عامل ايه؟ بسرعة تعالي وريلي مكانه. تعالي تعالي وانا وريلك مكانه. يا رب استر يا رب ويقوم كده بالسلامة يا رب. الحق الحق يا صاحبي، شايف مين اللي واقع ده؟ هو انا اللي شايفه ده حقيقة ولا ايه؟ يا سلام يا ضبع، فعلا هو ملك الغابة واخيرا مات، وهناكل بقى الحيوانات براحتنا من غير ما حد يخوفنا. يا سلام. ايوة والله يا زيب، واحنا كمان اول حد هناكله هو ملك الغابة بنفسه، بما انه ميت كده ومش حاسس بحاجة. يلا بينا يا صاحبي. ابو سيمبا، يا ابو سيمبا، ايه ده ايه ده؟ ده انت وزيب عاوزين ايه من ملك الغابة؟ ما تسيبوه في حاله، مش كفاية في اللي هو فيه؟ حرام عليكم، ابعدوا. ايه يا ام سيمبا، هو انت بقى مفكرة ان احنا هنخاف منك زي ابو سيمبا ولا ايه؟ انت دلوقتي ست ومفيش حد هيقف في ظهري، واحنا لازم بقى نديكي علقة حلوة. لا محدش يقرب مني. سيبوني، حرام عليكم، ابعدوا عني، حد يساعدني، حد يساعدني. ايه ده، هو الضبع والذئب بيتخانقوا مع مين؟ صوت مين ده؟ ده صوت ام سيمبا. يا نهار ابيض، هم ازاي بيتهجموا على واحده ست؟ انا لازم اروح انقذها منهم بسرعه. ابعدوا عني، حرام عليكم، ارحموني، سيبوني. في ايه يا ذئب انت والضبع؟ انتوا عاوزين ايه من ام سيمبا؟ تعالوا بقى هنا، خليكم تندموا. سيبنا سيبنا يا دب يا ابيض انت. خلاص احنا اسير، اما اجري بسرعه. انت بخير يا ام سيمبا؟ ايه ده، هو ابو سيمبا ايه اللي جراله وازاي وقع كده؟ شكرا لك يا دب يا ابيض ان انت جيت انقذتني في الوقت المناسب. ده ابو سيمبا الغوريلا وقعه من على التل علشان يبقى هو ملك الغابه، والضبع والذئب كانوا رايحين يستغلوه ورايحين ياكلوه. الله يخليك ساعدنا علشان ننقذه. ايه ده، ده ابو سيمبا لسه عايش؟ ام سيمبا الحمد لله ان هو لسه في النفس. يلا بقى انا هاخده على ظهري واروح اوديه المستشفى واسعفه. الحمد لله ان انا عملت نفسي ميت، والا كان خلص عليا. يعني معنى كده ان هو الغوريلا هو اللي عمل كده في ملك الغابه وهيسعفونا. لازم دلوقتي اروح ابلغ الغوريلا بسرعه علشان تروح تلحق نفسها وتخلص عليه. اوعى يا ارنب من هنا، وسيب الجزر اللي معاك ده ويلا امشي من قدامي. ايه ده، لا انا مش هسيب حاجه، انا جمعت الجزر ده وكل اعطولي الوقت علشان اكل عيالي، ويلا اسكت احسن اقول لملك الغابه.
ملك الغابة؟ ها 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 ها، هو لسه في ملك الغابة ولا ايه؟ ما خلاص يا حلوة، انا قتلته بقى وماتخه خلاص وشبع موت، وانا النهاردة انا ملك الغابة، واللي مش هيسمع كلامي هيبقى جزاد ونفس جزاد ملك الغابة. ملك الغابة، ملك الغابة، انت قتلته، حرام عليك، عملت فيه كده ليه؟ حرام عليك، ده انت شرير قوي. لا بقولك ايه، انت لو كلمت كلمة كده ولا كده صدقني هقتلك وانت واقف. لا خلاص خلاص، انا ماشي، بس ما تقتلنيش، خد الجزر كله اهو، حرام عليك. واخيرا خلصت من ملك الغابة، وانا اللي بقيت ملك الغابة، والكل دلوقتي هيبقى تحت طوعي. يا غوريلا يا غوريلا، الحق الحق، مش انت وقعت ملك الغابة من عالتلة؟ عاوز ايه يا ذئب انت؟ عاوز انت كمان اوقعك من عالتلة ولا ايه؟ يلا امشي من قدام احسن اقتلك. لا لا لا، انت فهمتني غلط، ده بالعكس، انا جاي علشان اخدمك، وانا عاوزك انت تبقى ملك الغابة، وانا ابقى ايدك اليمين، والله انا كل خير، انا الملك الغابة لسه عايش، وكمان الدب الابيض وام سيمبا اخدوه علشان يعالجوه، فانا جاي علشان انبهك قبل ما هو يبقى كويس ويخلص عليك، تخلص عليه هو الاول. يا نهار ابيض، ايه اللي انت بتقوله ده؟ يعني ملك الغابة لسه عايش؟ فرحتي ما تمتش، انا لازم اروح اخلص عليه بسرعة قبل ما يعيش ويخلص علي انا. عصفورة، عاوزة ايه؟ اخبار ايه اللي انت جايباه ليا؟ قولي بسرعة. سو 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 سو، الحق بسرعة، انا سمعت الذئب اللي الذئب راح يقول للغوريلا ان ملك الغابة عايش، وان انت اخدته تعالجه، والغوريلا دلوقتي رايحة علشان يموته. الذئب؟ هو الذئب لسه عايش؟ انا فكرته مات، يعني هو كان بيمثل عليا، والغوريلا الوقت رايح يقتل ملك الغابة، انا لازم اتصرف، انا لازم اروح لاخويا الدب البني علشان يساعدني ينقذه. يا دب يا بني، يا دب يا مو بني، الحق بسرعة، انا عاوز مساعدتك ليا. في ايه يا اخويا؟ قولي بسرعة وانا ساعدك. الحق بسرعة، الغوريلا الشرير وقع الملك الغابة من عالتلة، وانا انقذته في الوقت المناسب، وهو لما عرف ان هو عايش رايح علشان يقتله، وانا بصراحة حاسس ان مش هقدر عليه لوحدي، فانا عاوزك تيجي تساعدنا علشان نتخلص منه. يا نهار ابيض، بقى الغوريلا يعمل كده في الملك الغابة، وكمان لما عرف ان هو عايش مش عاوز يرحمه؟ ما تقلقش يا دب يا ابيض يا اخويا، انا هبقى في ظهرك، يلا بينا نروح نخلص عليه. يا ابو سيمبا، يا ابو سيمبا، اصحى بقى، اصحى كده وخليك قوي زي الاول، وخلص على الغوريلا ده وطلعه من بره الغابة. يخلص على مين يا ام سيمبا؟ هو انت مفكراني قليل ولا ايه؟ ولا مفكرة ان خلاص ابو سيمبا عاش وان انا مش هعرف ولا هخلص عليه؟ حرام عليك، ما تقربش من ابو سيمبا، انت عاوز مننا ايه؟ مش كفايه اللي انت عملته فيه؟ حرام عليك، ما تستغلوش كده، انت كده ضعيف، استنى اما هو يصحى وتواجهه وش وش، ده لو انت قوي يعني. هو انت هتعلميني شغلي ولا يا ام سيمبا؟ انا اقوى منك واقوى من ملك الغابه، بس انا مش هستنى اما يصحى، انا مستعجل ان هو يموت. للأسف انت اللي هتموت يا غوريلا، لان انا واخويا الدب البن هنخلص عليك. ايه ده؟ سيبوني. لا، ايه ده؟ انا فين؟ ده انا لسه عايش. شكرا لك يا دب يا ابيض، اكيد انت اللي انقذتني من الغوريلا ده وخلصت الغابة من الغوريلا. لا شكر على واجب يا ابو سيمبا، والحمد لله ان انت لسه بخير، ولو احتجت مننا اي حاجة بقول لنا، ما تترددش ثانية، وحمد لله على سلامتك كمان مرة.